جديد يلي هو لي ميثود نيوميريك دانتجراسيون. اذا بدكم البارتي الصعبه تبعت الكور الميثود نيوميريك خلصت. البارتي هلا شوفوا شابيتر 4 و5 الانتجرال والديريفي والايكواسيون ديفرنسيال، هذا هو كل شيء فضل على فكره من الكور. حتشوفوا انه كثير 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 هين. البارتي الصعبه يعني اذا انتم ديجا اللي مرق فهمتوا ومتابعين معي منيح ما عندكم مشكله بقى ابدا بالماده. طيب لكن بروميير ميثود اللي حنشوفها اليوم سي لا ميثود دي ترابيز. شو الهدف؟ سي كوا لو بوت دو تو سيت بارتي؟ الهدف هو اقدر انا اطلع معي ان انتجرال borné entre A et B d'une certaine fonction f de x dx. OK? الهدف c'est approximer numériquement cette intégrale. ما بدي اعرف انا الفالور اكزاكت. اذا الفالور اكزاكت مثلا والفونكسيون اف كثير كومبليكي وبدي اعمل كالكول وما حاعرف بار بارتي وما بار بارتي واكسترا. اذا قدرت انا مثلا الانتجرال الفالور اكزاكت هو 2 طلعت معي بار ان سامبل كالكول نيوميريك. هلا حنشوف بالميثودات 1.993 ما مشكله حسب اكيد حسب الابليكاسيون، بس انه اذا وفرت على حالي وقت وفرت على حالي بس لاقدر اعمل بس ابروكسيماسيون. اوكي، approximer la valeur numérique de cette intégrale. اوكي، هيدا الهدف بورني انتجرال عنده بورن مش بريميتيف. اوكي واضح لكن شو الهدف في هالشابيت؟ عندي انتجرال نيوميريك f de x de x entre deux bornes a et b données. Je veux approximer la valeur numérique de cette intégrale. طيب اول ميثود حنشوفها سي لا ميثود دي ترابيز. شو بتقول الميثود دي ترابيز؟ بتقول انا اذا عندي une certaine fonction بدي طلع لها الانتجرال تبعيتها. كلياتنا بنعرف مثلا شو ما كان شكل الفونكسيون. مثلا تخيلوا عندي مثلا هيدي الفونكسيون اللي رسمتها بالاخضر هي الاف دو اكس. اوكي، اف دو اكس هيدا البوان اللي هون، هذا البوان اللي هون هو البورن ا، والبوان اللي هون مثلا هو البورن بي دو الانتجرال. ماشي، لكن برايكم اذا قلت لكم لكن هذا الأ وهذا البي، لكن هذا اكيد الاكس دي اكس mathématiquement parlant، mathématiquement او خلينا نقول géométriquement parlant، c'est quoi la valeur de l'intégrale AB entre A et B de f de x dx géométriquement hein? L'aire entre F et A et B. 100%. Donc c'est l'aire de la surface limitée entre la fonction f de x et l'axe des x entre A et B. صح؟ حدا عنده مشكلة شيء؟ لكن هي l'aire de cette partie. La surface de cette partie اللي هوني هي l'intégrale de f de x dx بين A et B. Donc شو بتقول méthode numérique؟ شو بتقول هذه الميثود دي ترابيز؟ بتقول je veux diviser mon intervalle AB en des sous-intervalles de largeur h constant tel que h est assez faible. هلا نشوف ليش فaible. لكن برجع بقول pas constant، يعني انا بقول خليني اقسم الانترفال تبعي en des pas constants. كل هدول الانترفالات قد بعضهم اللارجور ايه. هلا بنشوف شو الهدف منها اكسترا لحديد مثلا اكسترا. ليش عملنا هيك؟ لانه يلا لكن للA je veux appeler mon A x0 et je veux poser B هي xn et je veux commencer أول point هون
حسميه x1 تاني بوان هون حسميه x2 x3 etc. ايه xn-1 xn-2 برجع بقول البا كونستان. Donc je veux poser h. الh هي البا كونستان. شو يعني البا كونستان؟ شو يعني البا بشكل عام؟ هو x1 moins x0 x2 moins x1 يعني بشكل عام ال xe plus 1 moins xe كنا نسميها he قبل حيكون هي ذاتها h اللي هي كونستان. اوكي؟ اللي حنسميها dans la suite delta x. طيب شو الافونتاج تاعت هالميثود؟ ليش قسمناهم لديزانترفال صغيره؟ برجع بقول اسمها ميثود دي ترابيز. ركزوا معي شوي، شو ما كان شكل الفونكسيون؟ شو ما كان شكل الفونكسيون اف؟ ايه؟ بالهالانترفال الصغير ما فيني اعتبر هيدا هو سيجما؟ صح؟ ما فيني اعتبره سيجما؟ شو ما كان شكل الانترفال؟ اكيد بكون عم بعمل برجع بقول ابروكسيماسيون، بس لانه اللارجور دو الانترفال كثير صغيره شو ما كان شكل هالفونكسيون فيني اعتبر هيدا هو سيجما، صح؟ هيدا سيجما، هيدا فيني اعتبره سيجما، هيدا فيني اعتبره سيجما، هيدا سيجما، هيدا سيجما. شو يعني؟ صارت بكل انترفال، يعني هون بين الاكس 0 والاكس 1 هون شو صار في هذا شكله؟ ترابيز ريكتانجل. صار ترابيز ريكتانجل. وهذا اللي هون ترابيز، هذا اللي هون ترابيز. دونك انا اذا بقدر اجيب l'air de chaque trapèze وبجمع la surface de tous les trapèzes, dans ce cas je peux calculer ou approximer l'intégrale f de x dx entre a et b. ليش هي approximation؟ لانه هي بالنهايه منها سيجما، هذا انا اعتبرته كانه سيجما، بس برجع بقول approximation كثير قريبه هي، لانه كل ما صغرت يعني اذا كبرتوا الاش تخيلوا عم تاخذوا الاش بس بالنص واعتبر كل هذا هيك تكون اكيد الابروكسيماسيون تاعتي بعيده شوي. فكل ما صغرت الاش كل ما صغرت البا كل ما كان الابروكسيماسيون تبعيتي هي قريبه كثير من الواقع. اوكي؟ طيب لكن سميت الA هو x0 سميت الB هي xn و x1 x2 etc. اذا طلبت منكم مثلا entre deux points، اذا اعتبرت هون هيدا البوان اسمه مثلا xe-1 وهيدا البوان اسمه xe، وقلت لكم طلعوا لي l'air de trapèze E اللي هي بين هذا البوان وهذا البوان، شو حتطلع السيرفاس لهالترابيز؟ لهذا اللي هون عم جيب هلا ايه؟ لكن هيدا par définition c'est l'intégrale entre xe-1 et xi de f de x dx. مظبوط؟ هيدي par définition. طيب هيدي منها à peu près égal. ليش à peu près؟ لأنه عم بعتبره trapèze. C'est quoi l'aire du trapèze؟ Petite base plus grande base fois hauteur divisé par 2. مظبوط؟ البتيت باز بلس جراند باز، انا ما بعرف اي بتيت اي جراند، بس هو في بلس بيناتهم. شو هن البتيت باز والجراند باز؟ اف دي اي واف دي اي موان 100%. دونك سي اف دو اكس اي موان 1 حنسميها اف اي موان 1 بعدين زائد اف دو اكس اي. مضبوط؟ هيدي واحدة منهم بتيت باز واحدة منهم الجراند باز. هيدي اف دو اكس اي موان 1 وهيدي اف دو اكس اي. fois hauteur divisé par 2. Divisé par 2, à quoi égale la hauteur? XI moins 1 moins XI. يلي هي شو سميناها؟ H constante. هي البا H. اوكي لكن petite base plus grande base fois hauteur، هيدي الهوتور اللي هو البا divisé par 2. إذا ما كان كونستانت كنا بدنا نسمي بقى هيدا اللي هون هو دلتا اكس اي ساعتها. بس نحن الميثود دو ترابيز on suppose que le pas est constant. اللي هون حاليا هو est égal à delta x يلي هو est égal à h est égal constant حاليا ايه بالميثود تبعتنا يعني. طيب بدنا نرجع للانتجرال تبعنا كلياته. كمان غير هيك à quoi égale en fonction de a et b à quoi égale h
en fonction de A et B. B moins 1 sur N. 100%. Donc, remarque هيدي إذا بدكم ال H en fonction de A et B هي B moins A divisé par N. اوكي. طيب شو صار الانتجرال تبعنا اللي انا بدي اياه؟ لنرجع نعمل ابروكسيماسيون. صار الانتجرال entre A et B لل f de x dx égal. هلا الساعة égal مش ابروكسيماسيون. منها هي تعلمنا نقول سي الانتجرال. هلا ال A هي ذاتها x0 اتفقنا وانتر x0 و x1 صح؟ لشو؟ لل f de x dx. مظبوط؟ زائد انتجرال بين x1 و x2 لمين؟ لنفس ال f de x dx. كل واحد منهم زائد اكسترا زائد اخر شيء الانتجرال entre xn moins 1 et xn لل f de x dx. مظبوط؟ كل واحد منهم هو هذا اللي كتبناه هون. يعني هلا هون صارت ابوبري ايجال لانه انتقلنا للترابيز. الانتجرال للاكس entre x0 et x1 à quoi égal؟ H fois f de 1 plus f de 0 sur d. 100%. دونك مقتنعين معي انه بكل ترم في h divisé par 2 صح؟ لكن حاكتب برا h divisé par 2 فاكتور كومان. فاكتور كومان لشو؟ هيدا الترم بيطلع في بقلبه f0 بلس f1 صح؟ اللي هو f de x0 بلس f de x1 زائد هيدا الترم ما بيطلع كمان مرة تانية f1 بلس f2 صح؟ كفوا الترم اللي بعده اللي أنا مقفاه منه هو f2 بلس f3 اكسترا. شو عم تلاحظوا؟ آخر شيء سي fn moins 1 بلس fn. هذا هو الانتجرال. لكن يلي هو اتيجال هوني لاحظوا الاف 0 موجوده مره واحده مضبوط والاف ان موجوده مره واحده اللي هن اف دو او اف دو بي هذول اللي برجع بقول وهون كل وحده منهم هي موجوده دو فوا مضبوط. لكن لا فورمول سي لا سويفونت بيطلع معنا انه هي مثلا دلتا اكس ديفيزي بار 2 اللي هي الاتش ديفيزي بار 2 فاكتور اف 0 بلس اف ان بلس 2 فوا او هذا بنحطها بعدين صم اذا بدكم اللي هي 2 فوا f1 plus 2 fois f2 plus etc plus 2 fois fn moins 1. حدا عنده مشكل شيء؟ هيدي سي لا فورمول دو ترابيز. هيدي اسافوار اوكي بتجي اوقات بتشوفوا بالبارسيال بالفينال اللي هي بالفينالات. Donc delta x divisé par 2 facteur f0 plus fn plus la somme de 2 fois fi i allant من 1 jusqu'à n-1. اوكي؟ واضحه الميثود دي ترابيز؟ تمام. يلا دكتور بس سؤال تفضل. لأنه كنت مركز كثير أول شيء. إيه. ليش طلعت معنا الانتجرال انتر اف اكس انتر اول بي طلعت هي اش على 2؟ ليش طلعت اش على 2؟ ايه من تحت اف 0 بلس اف 1 بلس ايه هيدي ليكو لاحظ بالزر. هذا اللي هون لاحظ هذا الترم اللي هون شايفه الترابيز. كل انتجرال من هدول هو ترابيز l'aire de trapèze c'est f plus f petite base plus grande base fois hauteur divisé par 2 لكن هيدي ال h divisé par 2 اذا بدك هي بكل ترابيز في عندي الهوتور divisé par 2 كومون بعدين petite base grande base petite base grande base petite base grande base etc. اوكي تمام.
ماشي؟ اوكي تمام. يلا اكزامبل على السريع. في شي اسئله قبل ما نمحي هون؟ اكزامبل. خليها هيدي شوي هون. دونك اكزامبل. كل شيء مشان ما امحي هذا الشفيت. يلا شو بدنا بهالاكزامبل؟ قال هلا هون حنعمل اكزامبلات كثير هينين. اوكي، بعدين نرجع اكيد لما نحل الاكزرسيس ننتقل لاكزامبلات ثانيه. قال كالكولي، والاكزامبل حناخده هو ذاته بكل الميثودات مشان نقارن بيناتهم. تخيلوا l'intégral entre 0 et 4 de exponentielle x dx. كلنا بنعرف نطلعه اناليتيكمون. كالكولي هيدي par la méthode des trapèzes، وقايل اللي هو prendre، جبرني بالبا، prendre delta x est égal à 1. يلا par la méthode des trapèzes. كيف نحل هذا par la méthode des trapèzes؟ i égale، او اذا بدكم i à peu près égal، ما فيني اقول égal، à peu près égal. نقلوني شو يعني دلتا x est égal à 1؟ يعني البا تبعي 1. يعني شو هن البوينات اللي عندي اياهم انا؟ ال1 وال2 وال3 كبوان انترميديير، صح؟ صح. يعني ليكو 0 هي x0 وال4 هي xn اللي هي x4. بيناتهم في x1 وx2 وx3. اللي x1 هو 1، x2 هو 2 والx3 هو 3 لانه البا est égal à 1. اوكي؟ هلا بتشوفوا كل ما صغرتوا البا كل ما قربنا على الفالور اكزاكت. شو هي الفالور اكزاكت؟ هي E4 moins E0، صح؟ كلنا بنعرف شو بتساوي الاي. الاي اكزاكت اذا بدكم هي شو الانتجرال للاو اكس؟ هي او اكس entre 0 et 4 est égal E à la puissance 4 moins E à la puissance 0. بدها تطلع هيدي على الكالكولاتريس. خلينا نطلع لنا اياها. تطلع 53,5. سوري 53,598. 598. اوكي هيدي الفالور اكزاكت. طيب لنشوف نحن هلا بالميثود دو ترابيز قد ايه حنكون قراب او قد ايه حنكون بعاد. دلتا اكس est égal à 1. À quoi égale i donc c'est delta x divisé par 2. 1 sur 2. Facteur. E0. E0 هيدي F0 Plus 2E1. plus 2E1 100% Plus 2E2. plus 2E2 في اف ام بلس اف 1 اف 2 معك plus 2E3. نعم، في حدا سأل شيء؟ انه هي بتكون اف 1 بلس اف 1 اف 2 بلس اف 2. صحيح. والاول شيء الاف 2 a والاف 2 b هن موجودين مره واحده بس. ماشي؟ قد ايه بيطلع هذا الفالور تبعته سور كالكولاتريس؟ C'est 57,99. 57,99. بعد شوي. ليش بعد برايكم؟ شو اللي بيخليه يكون بعيد؟ البا كبيرة. قريب. هي البا. اكس. بالنهايه كلياتهم 4 نقط يعني. والاكسبوننسيال يعني شكلها بتتحرك بسرعه. هي حسب ça dépend من البا و ça dépend de la forme de la fonction f de x. اذا الفونكسيون f de x ما فيها فارياسيون رابيد وخدتوا البا كبيره ما بيأثر. بس اذا الفونكسيون اكسبوننسيال اللي عم تعلى بسرعه وعم تاخذوا البا كبيره ففي فالورات عم تقطشوها مهمه كثير يعني بتدخل بالانفورماسيون ما عم تاخذوها بعين الاعتبار. اوكي؟ طيب اذا بدكم نحن بس بدنا نقارن كلياتهم لكل الاكزرسيس على البا دلتا اكس ايجال بس انه لا بس هيك. اذا اخذنا دلتا اكس ايجال 1 دمي بس المفروض نقرب اكثر من ال 53. ما هي المفروض
يلا شو بيكون بس الاي بس نشوف اذا فهمنا الكتابه ولا لا. دلتا اي est égal دلتا x divisé par 2 يعني 1 sur 4 فاكتور دايما ال E0 دايما ال E4 موجود مره واحده ما هي زائد 2 فوا شو 2 fois E1. Oui, 0,5. قبل الان 0,5. الان دمي اول شيء 2 E1 demi plus 2 E1 لاحظتوا الفرق plus 2 E3 demi plus 2 E2 pas 1 demi كل مرة عم زيد 1 demi plus 2 fois E 5 sur 2. plus شو معي انتو؟ معك لأنه راح الكهرباء شكلها 2 E3 plus 2 E D 7 demi مظبوط؟ حدا يطلع لنا هضولي على الكالكولاتريس ويقول لي قديش الجواب بس الكل عرف كيف كتبناها هيدي؟ سيكون 4,7. سيكون 4,7 لاحظتوا؟ هلا هسه حدا اذا بده يتسلى ياخذ البا 1 sur 4 حيقرب هسه اكثر واكثر من الفالور اكزاكت. تمام الفالور اول ميثود؟ تمام. طيب يلا. الميثود الثاني. في شيء اسئله عن ميثود ترابيز؟ يلا. لكن deuxième méthode, deuxièmement, c'est la méthode de Romberg. Méthode de Romberg. شو بتقول méthode de Romberg؟ méthode de Romberg بتقول هيدي حتشوفوا méthode de Romberg هي عبارة عن خليط ترابيز و اكسترابولاسيون يعني بقلبها ترابيز. هلا هاي ميثود رومبرغ هي لكن بدنا نكتب بهالشكل هاي بنحط مثل كانه نكتبهم هيك. هلا بشوف شو قصدنا بهيدي. وفي عندنا هون ركزوا معي. اول شيء حاكتب على اول سطر هون les estimations trapézoïdales. برجع بقول الهدف toujours لكل الميثودات c'est intégrale entre A et B de f de x dx. f de x dx. Trouver une approximation. اول شيء حاجي طلع T11. شو هي T11؟ قال هي c'est l'estimation par la méthode de trapèze اللي شفناها من شوي en prenant le pas delta x est égal كليته ب moins a. ماشي؟ من دون ما اقسم الانترفال يعني عندي ال a وعندي ال b طلعوا الترابيز يعني هي بس delta x divisé par 2 فاكتور f de a plus f de b. هذه اكيد حتكون كثير بعيده. جنبها حقول première ligne deuxième colonne حطلع الاستيماسيون trapézoïdale كمان par la méthode de trapèze بس en divisant la largeur de l'intervalle par 2 وبضلني عم كفي. كل مره بقسم اللارجور دو الانترفال par 2. امتى بوقف؟ هلا بنشوف. بقسم اللارجور دو الانترفال par 2. لاحظتوا لكن اول سطر كلياته هو méthode de trapèze بس pour des pas à chaque fois divisé par 2.
كل با الفرق بينه وبين اللي قبله هي ديفيزي بار 2. ماشي؟ لكن هون اذا بدنا نحط كذا سطر، هون اللي هون كلياتهم حنسميهم استيماسيون بار لا ميثود دو ترابيز. اوكي؟ اول سطر استيماسيون ترابيزويدال. تمام؟ حدا عنده مشكلة هلا شيء؟ الكل فهم شو هو تي 11 تي 12 تي 13 تي 14؟ أنا ما فهمت شو يعني إنه التي 11 هي approximation par la méthode de trapèze de l'intégrale اللي أنا بدي إياه en prenant n est égal à 1. ما ال n هو عدد الانترفالات بالميثود دو ترابيز. اعتبر ما في عندي ولا انترفال، الانترفال كلياته هو واحد. يعني كأنك قلت أنا هيدي هي الفونكسيون تبعيتي، هيدي الفونكسيون تبعيتي، هيدي الA، هيدي الB، رحت اعتبرت هيدا كله هو ترابيز وجبت اللير لكلها ترابيز. يعني هو f de A plus f de B fois الH اللي هي B moins A الهوتور ديفيزي بار 2. ماشي؟ اوكي. طيب هذا تي 1. تي 12 فهمتوا شو هو؟ جيت قسمت الانترفال بالنص، ها؟ زدت تيرمي اللي هو الاكس 1 وهيدا سميته اكس 0 وهيدا سميته اكس 2 هون حاليا، ورحت قلت لا انا هيدا اللي هون هو ترابيز لوحده وهيدا اللي هون هو ترابيز لوحده، جبت هيدا الترابيز وجبت هيدا الترابيز وجمعتهم. تي 1 3 رجعت كمان هيدي قسمتها بالنص، كمان هيدي قسمتها بالنص. كل مره عم تقسم اللارجور دو الانترفال بار 2. تي 1 4 كل الانترفال قسمته بالنص. تمام؟ يعني هي الانتجرال، بس انه انا كم عدد ارقام مقسمه؟ اذا بدك يعني اول سطر هو الترابيز اللي شفناها من شوي، بس على حسب كم انترفال انت عم تقسم. لازم تعرف انه بين كل وحده ووحده عم يقسم اللارجور دو الانترفال بار 2 اجباري مع كيفيه. يعني هون اذا اخذت البا هون يعني سؤال بالاكزامبل اللي شفناه من شوي حنرجع نعيده بعدين، اكسبوننسيال اكس دي اكس entre 0 et 4. برايكم لطلع تي 1 قد ايه بتكون اللارجور دو الانترفال؟ قد ايه بتكون البا؟ 4. با égale à 4. برافو عليك. يعني شو بتكون التي 1 هي 4 divisé par 2 فاكتور E0 plus E4 صح؟ وخلصت. طيب شو بتكون التي 1 2 دلتا اكس تبعيتها؟ كل الباء ايجال 2. البا est égal à 2 والبوان هن E0 والE4 موجودين مره والE2 موجود مرتين. هون البا est égal à 1. يعني التي 1 3 هو ذاته الاكزامبل اللي حليناه من شوي. التي 1 4 هو ذاته الاكزامبل اللي قلت لكم دلتا اكس ايجال 1 دمي انسي دو سويت. تمام؟ اوكي. ليك هذا بده يقطع. انا برايي نبلش سيانس جديده، هسه ما اكتب على الفاضي هلا. ماشي؟ اوكي. بس اعطوني 5 دقائق ما دغري، اقل من 5 دقائق ثواني.